مرحب بينا، الله شرفتونا في حاجة العوض. مرحبا والله. ان شاء الله طيب. نحن والله ان شاء الله التوم قاعد ما فينا. التوم موجود، ما سايق، التوم موجود جوا. قاعد نحن ولا من قروش وجع كده. قاعد. ان شاء الله طيب. الله يحفظ الله فيك. بسيط والله. ان شاء الله قاعد. نحن لسه نسيبك الزاق ده. حتى كان هنا والله قال تفتح الساقان هنا كده. كذب عليك كيف؟ من امبارح موبايل. قال له شال مني 50,000، قال له علي امه. وطالب مني حياتنا البغاء. وقال لي بقول هسه الساعة كم؟ الساعة 1. الساعة 1 عليك علي في مجد بيت القديم ما جيت ما فيهم. جيتني بيت الجن قالوا لك خديناه زمان وده بيت الجديد الحمد لله. بس اشتغلنا في البيت. هسه كان الشغل نسوى هذا صدق حتى يجي هذا حتى كان قاعد هنا. هسه كان قاعد سرير فاضي مخدة. تونا قال لك انه هي مخدة. قلت له ده سرير سرير. قال يقولوا قال يقول طالب مني هذا مش عارف القروش. يعني قال لي بالبيت ده. ايوه قال لي عايز تتفق معاه والله نقوم قوم ما شاء الله والله جرب على الرئيس اللي لم بيت لسه قام خلي قوم ما عاد جيت يعني قال لي قروش مش بيتفق معي بالقروش. قال لي شنو قروش الدور هذا دايره مننا دايره منه وانت عندي في وقت ما بعرف يا ما رك انا فتش انا بقوم فتش انا مشيت وين فتش قوم والله هذه ما تقوم يا يعني انا حاكون لما في الثلاجه دي ما تقوم. انا ما بقول لك كلام بكره يجي الظهر نجيب ما يطلع فيها حاجات اجيبه لك ما بكره ما تجيب. ما عارف شنو ذاك يقول لك يا طيب يقول لك على قصك بس بس كيف الباب هذا مع نسمد ابو النفس. هذا مستمد شفت دي شفت يا شباب. والله انا ساكت ديك تكون سفلي. يا زلمه من وينه؟ يا اخي تحكي المخالفه كده كنت افتح الباب ده وبجيت. انت كم شفت الباب ما جايني يدك فاضل كده وينه؟ يعني ياخذ اقول فوقار داير منك 50 مليون. ما جاي زول ما في زول جاي. كنت اشاركك مع واحد بالي حاجه الصيام ده ولا حاجه؟ ما بالي حاجه والله. ما بالي يجي هنا اصلا من ما انت بس مرقت وجيت فاضي هسه خلي ما في زول دخل هنا اصلا. ليش حد يجي؟ والعذر بالفرق ما انا حاجه انا. يا اخي صار فعل ده ما كويس. كنت انا مره بيجي ناس عندهم كشتينه ولا ساي في حفلات ولا زادت الساعه والشربات الكترت الايام دي. ده تشتغل معك كيف يا اخي تقول لي راسك المزابي؟ انا بيجي يقول لي قطع عينك بيقول لي قطع رقبتك. ابو نصر انا من هنا ان شاء الله ماشي البيت اصل الجيوش الشنطه المانعه. وانت خليك في البيت هنا النجيله دي تقصها وتسديها تمام كده. يعطيك الخضار اللي هنا. اي لا ابو نصر شوف بس انا لازم نمشي وجهك. مرحبا مرحبا. انزل اهو اترشف. توفيق لازم ما اجي معي البيت والله. ايه توفيق توفيق عايز وجهك. تفضل تفضل. اللي قاعد والله حتى كان هنا. والله حتى كان هنا. لا ما في ما كلهم. ان شاء الله خير. هذا من قروش. قولي دارين منه؟ من التوم. يقول حق انا والله بجد تجيب لي خلاص. ما له يا راجل. والله اقول لك حتى كان قاعد هنا. اقول شوف هذا. اقول شوف ايه؟ شوف ايه الحين؟ وانت ما تفتشوا. ما فتشوا انا. مش دارين منه قروش؟ والله انا في قاعد حتى كان هنا. انا تجيب لي قروش منه وين فاهم بيجيك براو. هذا تمشي ما يقوم. بيجي دقيقة. نجيب له بعدين ونعيمه. ضمح في جد. بيجي بيجي. قلت لك عمره. اخوانا كمان يقول فكرت العين فاضي هناك لازم خلنا البيت الجديد برضه من دارنا. اقول لك الدار صار وين يا الله؟ لا هذا ابو النسب. مرحبا معك. مشيت وين يا اخي؟ بتتبخر والله شنو؟ يا اخي الباب ده كركب كذي انت مشيت وجيت راجع. يا اخي انا هنا عور الله بشوف الله بعثهم ماله ما دارين قروش يا يا زلمه لا جاء عور لا جاء مغمد. انت اخوي شكلك سهر الليل ده عشان بيكون الكلام قلت ما يستاهل بالليل عشان ما تشوف الخيالات. انا لازم دي ما جاي وانا قاعد. يا ابو نسمة تيجي هنا تقول الباب ده قال منه قروش. هو اساسا ما في زول قاعد يجي داخل، لكن الباب كركب كركب هو تجي. انا ما شايفك والله البيت ده يكون مسكون والله انا. يلا هيا ليك ساكت. لكن اقول لك حاجة، انا بعد ده زي ما كلمتك ماشي البنكي اصلا القروش لازم معاه شفت النجيله ولا الاشجار دي والزهور دي كلها ظبيتها تماما تمام. انت كان شايف بعد ده. هاي اكيد يا قروش. البيت ده ما مسكون. انت بقيت دي حالك، انا حرجعك الوكر القديم. لا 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 هيدي باردة باردة. الكسرة والعصيده. لا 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 لا. خلاص اتوكل. ما تنسى. انا اللي دي بجيها. هاي. ايه ده بقى ما شايف يكون مسكون. هيا لك. لا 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 ساكتين. أصلا أتأجر من البيت ده وما تداري ولا تعرف. أصلا نقوم نساعدهم في مخاوران أو طبعا مسخرين، لكن أصلا يكون قاعد في البيت لازم نشتري. أيوة اقفلوا الباب وأنا مصايم دي. أنا الزير ده بيتي لكم معنا. أنا جاب له حقي، أنا جاب له حقي. أدخل أدخل في بيتي بحقي. أدخل وأدخل. أخذني زوجني. بس بلا شيطان مشكل جيت غير تظن. شيطان شنو قلت من ذلك تظن؟ شيطان شكل إنسان. بسم الله. أنت إلى بيت هذا. أنت إلى البيت؟ هاي. البيت هذا؟ إلى بيت ده قدام مفتاحي خشيت. عندي الزبير. أتون ده جر بيتي ده وما داني ولا تعريف. ضايق مني. يهجر يعني مو ياخذ البيت ده؟ لا لا. هل ياخذ البيت ده؟ يا أخي هذا شنو يا أخي؟ والله أنا قاعد شيطان ولا حاجة. شيطان دورك ده النايم ده. والله ما أنا عارفه ما أجر قال لي ما البيت ده خدته أنا بس. لا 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 لا. أجر ولا تعريف ما دفعها. والبرنجة ده عليها. برنجة يديك سايبه. ولا يهمك نايم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد البيت؟ معلش يا البيت. الله يلا ما في وصلت لي ولا نفسي كله انا جاي. ها؟ وين هذول؟ ها؟ ده قلت لك كم؟ انا؟ هاي. انا ما تاريخ. كابو نسب ما قلت البيت ده خدته. اطلع ما اجي يا اخي. ما هو ده ما فاهم حاجة يا اخي. انا ما حاجة منه؟ ها؟ ها؟ انت جبت لي لكن جبت لي؟ زين انا كنت عاوز اجيك هناك اديله في الفلوس. ايوه حجي بس اخوي. لا لا دقيقة. حجي بس. ما دقيقة انت ما فاهم حاجة. ما فاهم حاجة كيف؟ حجي بالراحة حيكون ينخنق هنا دقيقة وسنة ساعة. حجي يا اخوي. حقك بيجيك حقك بيجيك. يا اخي بس مسكون راسك انت ده يا اخي. لا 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 انا ما مسكون. انا ما بعرف يا حجي. دقيقة بس ما دقيقة ما قولي ما دقيقة ما دقيقة يا أخي أنت حقك دقيقة حقك بيجيك. صوتكم فاتح صوتكم عالي، في شنو الحاصل شنو؟ أجر دار منه قروش ما جر البيت أنا. كيفه؟ هاي هاي. قلت لي شنو؟ أزول ده ما جر البيت ده ومزاغ مني. اها. دار حقي جاري بس. دار حق اللي بتاعك؟ هاي. وانت مالك؟ انا والله ما مني حاجة، داير نعدل بس يبقى دغري. نعدل عدل كده؟ هاي ما يكفي. وانت داير قروشك. داير قروشي. وده داير يتعدل. ايوه. تمام. الزول ده خلوه علي. يا زول، زول ما تقدر عليه. عدوا لكم. حكي يا زول. هاي بعدني. حقك. خلاص انا واثق فيك يا جول. 100%. هاي. هاي بعدني جون بعدني. عارف لا جون اصلا بعدني هذا ان شاء الله تضبط ان شاء الله. بعدلك. هاي بعدني ان شاء الله هاي بعدني. حقي ما بخلي لك حقي ما بخلي لك. تعرف انا رضا خلاص بعدها ارتاح. انا تعبان. تعبان نفسيا. لا حول ولا قوة إلا بالله. سكران ولا شنو؟ لا دقيقة. دقيقة. سكران انت توم؟ لا ما سكران. طيب ما عليك تتكلم. لو انت تفتح مع الزول ده هو قال لي يعني كنا في بيوت هناك وطلعنا الجمعة كده كان داري يخنقوني. ما الزول ده جون؟ جون ده طباخ، انا جاي مرة بالصدفة. بيت جوا بيت احمد. واحمد مالي يوم. احمد الاستاذ؟ احمد الاستاذ. ايوه. ياكل حقه ما داير يديه حق اللي جاء. هاي طلب. وغاشي نصيبه جرعوه. معاه. لا انا ما اصله يعني قلت من البيت القديم سلفت لي حاجة كده من نفر نفرين وشاف البيت عشان يعني بيت كويس يعني. تستلف منهم بكذب؟ لا ما بيكتب انا ما رجع لهم، ما رجع لهم حقهم. ما رجع لهم حقهم. رجع لهم انت منهم. انا ما انت كلتها وكم ما يعني في الحتة. زي خمسة فات. دقيقة دقيقة. أصله هو الحكاية أنت بعترف. ده كلام. هو ما احترفت والله حنعذبك كده وانت كنت حالي يا أخي. هذا ركز معي. هاي. هاي. الحقيقة. ما حلتك تجي صح. صح؟ هاي صح. انت اديت لشنو؟ الفكرة كانت شنو؟ ما قلت لك قروش كده وجيت لي بيت وصدح حالي يعني. طيب انت ما ترضى المقصود؟ البيت اللي انت قاعد فيه ده ما ترضى بيه؟ ما اسمه. والله انا قلت له هو قديم. ما تدور الكلام. ما تدور الكلام. شوف هو التوم. كلم دغري. التوم. هاي. انت بعدين ماشي في الشارع معروف. كويس؟ انت جابوك لي هنا كم مرة؟ مرة الثالثة الرابعة. هاي. المقولة بتاعت الضرب على الناس حرام دي ما بقولها لك. انت كل ما تغلط انا بدقك واعدلك. كل ما تغلط بدقك واعدلك لحد ما تمشي دغري. كويس؟ اول حاجة الراجل لما يتدين يرجع دينه. كويس؟ والزول لما يأجر بيدفع حق إيجارة. صح ولا ما صح؟ صح. الغلطان من هنا؟ غلطان انا. غلطان انت. لا تكرر الغلط ده؟ لا. انا اقول لك كلام. انا غايت عن نفسي قبل شوية كنت اتكلم مع خريطة قلت يا اخي انا تعبت. تعبت منك انت ده. نسيت منك، كترت منك. لكن انا صفيه. الحل كل ما تغلط الدقة والعقاب بيكون اضعف. انا بقى شوف بقول لك كلام. بقول لك كلام. هسه انا هخليهم يطلعوا في السطوح فوق. يطلعوك في السطوح. لا. الناس تشك منهم القروش دي رجع لهم نفر نفر. اشتغلوا رجع لهم. نفر نفر. وانا حمشي لهم كلهم. كويس كويس. كويس؟ هو ايه المفروض؟ هو انت يا خريطة اربع مرات بالصوت. انت معايا خريطة اربع مرات بالصوت. انت اربع مرات بالصوت. تمام يا ادم يا اخي. كده يا اخي. يا انا يا.